ازيكم عاملين ايه؟ انا مطبخ هدى المصري. انا النهارده عامل معاكم قرص الافران اللي بالعجوه. تعالوا بقى اوريكم من جواها عامله ازاي. بجد رهيبه، مفرغه من جوه، بجد يعني ناعمه وفيها شويه قرمشه كده من فوق بسيطه. يلا كده نسمي الله ونخش على المقادير. احنا النهارده مقاديرنا بسيطه. انا معايا هنا كوبايتين دقيق بما يعادل نص كيلو دقيق، معايا كوبايه لبن، معايا كوبايه سمنه، كوبايه الشاي العاديه بتاعتنا، معايا معلقتين سكر، معايا رشة ملح صغيرة، ومعايا معلقة بيكنج باودر، ومعلقة خميرة صغيرة. كوبايتين الدقيق هنخلهم. تمام. انا النهاردة الطريقة بتاعتي بسيطة جدا. انزل عليهم بمعلقتين السكر وعليهم معلقة صغيرة فانيليا، انا حطها على السكر، تقدري تحطي كيس فانيليا. انزل بمعلقة البيكنج باودر ومعلقة الخميرة ورشة الملح. تمام. انزل عليهم بكوباية اللبن العادية، مش من التلاجة ساقعة ولا دافية، عادي، تقدري تطلعيها من التلاجة وتحطيها، مش هتفرق. وانزل بكوباية السمنة بتاعتي، افضي كده الكوباية كلها وابدأ اعجن العجين. متحتاجش عجن مني خالص، هي سهلة جدا، يعني بالمعلقة كده ممكن تقضي الغرض. لحد ما احس ان العجينة اتظبطت معايا المها كده بايدي واسيبها ترتاح زي 5 دقايق. انا مش هخليها تخمر، هشتغل فيها على طول على ما احضر الحشوة بتاعتي. انا هنا جبت تمر او العجوة بتاعتنا اللي هي السايبة، بدأت فصصتها وحطيتها على النار بمعلقة سمنة، يا دوبك سخنت كده هرسها وعملتها زي ما انتوا شايفين كده. تمام. وجبت العجينة بتاعتي برضو، خلاص هي ارتاحت شوية، وابدأ كمان اشتغل فيها. برمتها كده برمة بسيطة، وابدأ اقطع واحاول اخلي المقاس كله يبقى مقاس واحد، عشان ما تبقاش فيه واحدة كبيرة واحدة صغيرة. بجد الطريقة دي سهلة جدا، زيها زي بتاعة المخابز الكبيرة. يعني شوفوا، احسن مخبز بيعملها دي، احسن دي مغطية على كل المخابز، والله بجد رهيبة، بجد ممتازة يعني. وكمان حشوة العجوة دي احلى من العجوة الجاهزة. اجيب كده حتة العجينة اللي انا قطعتها، وابدأ ابرمها في ايدي كده، اكورها وافتح كده فيها فتحة، واحط حتة العجوة بتاعتي، وارجع اقفلها تاني. اقفلها كويس. طبعا العجينة معايا مظبوطة وبتتقفل معايا سهلة خالص، مش ناشفة ولا حاجة. وابدأ كده اكورها ايدي بايدي تاني، واحطها في قلب الصينية بتاعتي. تمام. اعمل معاكم برضو واحدة كمان نفس الكلام. اوسع كده مكان العجوة وارجع اقفل عليها تاني، واكورها كده واخليها مدورة، على حسب بقى، ممكن تقدري تصغريها وممكن تقدري تكبريها، على حسب ما انت تحبي. واخلص الكمية كلها وارجع لكم تاني. انا هنا خلصت الكمية كلها. هجيب كده معايا بوس سكينة، وابدأ اضغط فتحتين كده زي شرطتين ازاي اللي يساوي شرطتين كده، كل قرصة اعمل فيها شرطتين. ده منظر جمالي، بيدي منظر رهيب بجد. تمام. النص كيلو دي بص عمل معايا كمية كويسة. هدخلها الفرن على درجة حرارة 200، وارجع لكم تاني. الفرن بتاعك تمام، انا هنا ما شغلتش الشوايه، احمرت من فوق وتحت من غير ما اشغل الشوايه. اتمنى الفيديو يعجبكم، وما تنسونيش بقى في اللايك والشير،